قلت يا سعد من له ظهر مرتزح لا جانبه، رجال وافي وظهره كالجبل مرزح، لا حلق دبورك وانخاس ريقك حانبه، تلقاه جنبك حيط شامخ ما تزحزح. ابا من نبت الشريان دمك حاسبه، ولا تصحب كثير من معك يمزح كبه شبهه كما بندقية خاربه. يا كم اصحاب لي صدرهم يفضح، والمفضوح ما حد مثلي قد حاربه. الاكثرية اكساف والاغلبيه صح، الاكثرية بالشدة لا تجارحك هاربه. هم اللي خط الاكس فيهم اطرح، والاغلبيه معك بالشدة قوة ضاربه. ساعات ناقشوم البنادق تقرح رجال بالشدة لا اشتدت محاربة. حينما شم الباروت بالساحة ينفح، لا عاشت رجال ببنادقها داربه، ولا لا اشتدت كما المكالف تصبح. يا صاحبي خاوي الا من داري، والبقية امانه قلبهم امسح، ولا تصدق البياع ولا حتى تجاري. لا تخلي قلبك والخلايق مسرح، اكثر رجال اليوم يا صاح كاذبة، ما بتلاقي مثل ما انا ادمي وصح. سلام.